السلام عليكم. حنا قناة النهار، سيد عمر غريب، يعني واش هما les projets تاعك ان شاء الله قادما في مولوديه الجزائر؟ لما طلبتوا بتروني مازال ما بداتش، السيد عمر غريب مازال ما بديناش الارسال. لما طلبتوا بتروني وشنو هما يعني المشاريع تاعك السيد عمر غريب، رئيس الفرعي لمولوديه الجزائر؟ تحيا لابوان طا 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 طا. هادو هما المشاريع تاعك السيد عمر غريب؟ نعم. وشنو هي يعني على la pointe؟ ما فهمناش. علي la pointe تاع la Casbah. واش دخلوا يعني على la pointe تاع la Casbah في كرة القدم؟ هذاك هو اللي دار الحرب. ابدا تيري تيري تيري. هذاك اللي دار الحرب كبير طا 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 طا. يعطيك الصحة عمر غريب، وانتم نلاو لك النجاح في مولودية الجزائر، ورانا عارفين بلي ان شاء الله راك راح تدي la Coupe d'Algérie بعد علي la pointe وكذا. واش رايك شيخ؟ علي la pointe. او علي la pointe هاوليك واحد غريب. عقب عمر غريب. عمر غريب يلعبوا football.